يبنيو ستاد، يلعبوا ماتش، يكملوا يطبقوه. شو. هاد ال machine تطبق تولي 2 مترات ونص. سبحان الله. هي عندي في البلاكار انا. سما تطبقها تولي. اي، في البلاكار. تقدر تدخلها même مع la couette هذه. لا، بصح بالك يجي يجمو يخدموها. كاينين. سبحان كاينين. الله، على بالك النهار تاع اليوم يعيي. لا، سخانه. سخانه كبيره. سخانة، وانا سخانة. داخل قريب مت، قريب مت. علاه؟ كنت رحت ترتاح شويه، خاطرك على بالك كي تهضر بزاف وتخيل الحصار تعطش تعطش. انني عطشت déjà، عطشت. الله يفكرك في شي حاجه. عطشت. حكيت لك على وليد خويا تاع استراليا؟ ثاني واحد اخر. يا عندي في استراليا تخدم، تقولش ما حكيت لكش عليه. لا لا، ما حكيت قول لي. والله ما حكيت لك عليه. والله ما حكيت لي. سبحان الله، لمن حكيت هكذاك؟ مش عارف بيه، كنت عندك بزاف العائلات، بالك تعرف كريمو، والله غالب إيه. ايه. إيه، بالك نسيت، بالك نسيت. بعث لي machine إيه. قد هك. تاع حصاد ثاني؟ لا لا، تاع الماء. دير النو دير. لا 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 لا، تاع اللي دير nœud فيها في ال programme برك. تابع. شنو ما تمشيش هنا خاطر قلت انا parce que لازم هذيك ال machine دير لك ال nœud، بعد تحصد كي تعيا ترقد في هذا ال couette تاعك بعد. لا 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 لا، ماشي هكذا. آه، مش هكذا. ال machine هذه الحاج تحوس لك على الماء، على العنصر، تجيب الماء تاع العنصر تعطيك قال شحال فيه الفوسفات، l'uranium. مع العطش. فيه كلش، ويقول لك واش من الماء اللي ينحي العطش. قادر اشوف هذيك ال machine détecter لك وين كاين الماء، الماء العنصر، الماء الحر، الماء même دير لك زعما اذا راك قادر هي تشرب الشربه الحاجة معايا ياك؟ انا نتبع عليه رحت. لو كان زعما تشرب شربه هكذا قادر كيما نقولوا حنا سمانه، 10 ايام ما تعطش. اه، مليحة ال machine هذه. وكان وحده الحاج تختار تاع les ana هذا السيد موش صحيح طول. تاع les ananas طول فيه، اصبر. والله العظيم حكيت على les ananas يكون علينا حاج حبش كاع يطور السيد هذا يا اخي. ماني داير اسمه، عيط لهم قبيل. هاي والله تاع les ananas هذه الحاج راسك يحبس، تقشر les ananas، تمسح الطابله، تخدم الشغل والله. الو. الو، السلام عليكم. واش؟ الحاج انا هنا، جاري جاري. واش تحوس؟ جيت نحكي لك على تاع les ananas هذيك، فهمت؟ كانت تاع les ananas، ما كملتلكش تاع les خلينا ananas. من ال machine تاع ما روح، خلينا واش نحكي لك انا على ال machine زعما. والله ولا كوبا. الراجل هذا الواحد راح يموت يحكي لي machine تاع حصاد تطبق couette تحمي وتبرد. يا الحاج تلقاو مور الفطور ياك؟ مانيش راح نخرج. مور المغرب، مور المغرب. سوق الفوق الكذب اسيدي، سبحان الله. السلام عليكم شيخ. السلام، وين كنت؟ أنا كنت هنا يا شيخ. واش؟ رانا. دبدبني هذاك كريم وهذاك. بابور. يا خويا بعث لي كدا، هبلني بهذوك السلعه تاعو. واش بعث له شيخ؟ انا اعرف machine ات يرقدوا بهم، machine ات تاع حصاد تاع الماء، الزوخ. الزوخ الزوخ. شيخ الله ورا مقلق يا شيخ، الله مقلق. واش بك؟ ايه الشيخ، صحابي كل واحد واش يزوخ شيخ. واش يزوخ؟ ايه، بكل واحد باباه. عندك كريمو؟ انا ما داني شيخ، بابا واحد عنده usine تاع الحلوى، بابا عنده usine تاع الكاشير. ومن بعد ربي يزيد لهم. إيه، كيف ربي يزيد لهم شيخ، سقساهم كاع من بعد لحقوا عندي. إيه. انا. معليش، هما يديروا وزنوات الحلوى ويديروا وزنوات الكاشير وال fromage، وحنا ناكلوا الحلوى وناكلوا الكاشير وناكلوا الفرماج، وكل واحد قيسو. هذا خلق ربي، يخدم وهذا يسعى وهذه هي الدنيا يا وليدي. واش خير انت لازم يكون عندنا وزنوات كاشير ويكون بعد شكون ياكل على بعضنا. واش ما نديروش حنا تاني شيخ؟ واش نديروا حنا؟ usine. وسقساونا كاع ومن بعد وصلوا عندي، قلت لهم واش تقول؟ واش نقول لهم شيخ؟ قول لهم الحقيقه، قول لهم بابا لاباس قاعد في الدار مرتاح. قاعد في الدار يخلص 500 950 ولا شحال شيخ، ها واش راح نقول لهم؟ خدمت انا وليدي، قول لهم قول لهم، بابا افتخر بباباك، قول لهم بابا خدم ودار الثوره وخدم وراه la retraite، وبابا ما عندوش الدين وماهوش سراق وماهوش خطاف، وبابا فحل وبابا راجل، وكي يخرج برا الناس يقولوا له صح الحال صح الحال. ما تحشمش بباباك يا وليدي وما تحشمش بالفقر. اش نقول لهم؟ تقاعد، قاعد في الدار. واش تقاعد. تقول؟ يا شيخ نقول لهم واش نقول لهم؟ قول لهم بابا pilote. نقول لهم بابا pilote. بابا pilote. Pilote نقول لهم. نطير بيك انا. يا شيخ انا قلت احكي لهم لك الطفل يا اخي. واد لا ديك غبزة. العقليه، ديك العقليه انا هذه راهي مدوختني، شغل ما ربيتك ما والو، راك تخمم تخمم ما عندوش معنى. كيفاش نسرقوا والله نعيشوا قيسنا، نعيشوا قيسنا. بصح قلت لهم شيخ انا واش عندنا؟ واش غلطان؟ يا قلت لهم عندنا اراضي، عندنا جنينه تاع تشينا، عندنا جنينه تاع العنب، عندنا. والله قلت لهم عندنا العنب، انا العنب نوقف على السوق نتشهى فيه، نخاف نقدم لي عندنا حنا وزين وجنينه تاع العنب. تكذب تكذب يسمى. ما نكذبش يا شيخ، نزوخ كيما نزوخ نزوخ شيخ، لو كان ما نزوخش ما نزوخش انا تاني. باب الراي ومن بعد هاك كذبت، امنت انت باللي عندك usine وعندك جنان. وانا جيت عندك باش نلقاو الحل شيخ، parce que راهم جاي عندنا. المدير قال لي بلي نجو نكتشفوا الاراضي اللي اقتدر عليها، الجنينة اللي اقتدر عليها الشابه. قلت لهم رحلة. كيف؟ اه شيخ، راح يجوا كاع راح يجوا يا شيخ. بالك انا ثاني نجي معاهم نشوف. واه معنا الشيخ، مرحبا بك. نجي. بالك راه عندك جنانات انت راك حاطهم ماكش تقول لي. ولا انا ما عنديش انا الشيخ، انا قلت لهم بابا اللي عنده، بابا انا عندنا. ما قلتلهمش عندي ال chambre مدوده. انا ما قلتش على ال chambre تاعكم ما تروحوا فراشك ما ترفدوش وسبادريه تاعكم طيشين تريكو تبو في الحيط. قاش لك زي من زي السبادريه تاعك راه من فوق كي العنقود تاع العنب، روح هذوك السبادريه تعلقهم. ما عنديش شيخ، ما عنديش شيخ. ما عندكش؟ قول ما عنديش. ما نقولهمش ما عنديش، نقول ما عندي انايا. تكذب. نقول ما عندي، وعطينا الحل شيخ كيف. الحل؟ اه. النوض. شنو؟ هاك، ايه هاك. زيتون. زيتون؟ ايه. واش بيه الزيتون؟ تغرس. نغرس وين بصح؟ نوض نوض نوض، خاطر والله غير نوض ليك غير ناكلك دوكا. نوض روح روح لقم، قلع الزيتون تاعك روح. نحي الزيتون، نحي الزيتون والعنب، اخرج اخرج. مشي مشي طفل زيتون والله ما تحب ديك السروال وهذاك. خي دراري يا اخي، اسمع هبال هذا ما عندي. قول لهم بابا لاباس عليه وراه مرتاح، قول لهم بابا يحط راسو يقيل، يحط راسو تجيه النوم. انا نتخيل دوك خليني ننام العنب تاعك هذاك موش كاع والله لك حال هذاك اللي يديك الشراك دايما. والله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ابو كريمو. في l'école الزوخ وقدامنا من هيك، كل واحد واش عنده بابا منا. انا بابا راقد في الدار، واش غنقول لهم يا ام كريمو؟ سوق بيا جارك يعني كي بابا كان عند ربي، وش بك؟ لا غير عندك حق، كان خرجت تا بابا ام كريمو. راني هنا الريح ما يقيسكش. الله خمل بابا راقد على بايش انا فهمت انا. يخلعوك يخلعوك يخلعوك. لا ضاقت لي يا ام كريمو. ما تضيق لك ما والو، راني هنا. واش تحب واش تحب؟ واش قلت لهم انت؟ واش قلت لهم وماك قادر؟ واش قلت لهم؟ قالوا لي بني عندنا وعندنا ما فهموا، ضاقت لي انا ما. وانت واش قلت؟ قول لي انت واش قلت؟ قلت لهم احنا انا تاني عندنا، قلت لهم عندنا قصر، عندنا château، عندنا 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 عندك عندك عندنا بزاف، احنا عندنا عندك. قالوا لهم عندنا الداليات، عندنا الويدان، عندنا كلش احنا. راني هنا حاجة انا نهار كامل مكونيكتي نبيع ونشري في البحر كذا، بابور جاي من الجابون ديتورني تبيع وتشري في البحر؟ انا نمشي بوابر les conteneurs نهضر. شبيك؟ علاش ما تقوليش؟ علاش بصح علاش ما تشريش؟ راني جارك الباب في الباب. اللي ما طاحش l'occasion، ما طاحش l'occasion. ما طاحش l'occasion. شحال راكم في المسيد؟ واحد 900 هكذا. غدوه جيبهم كاع. جيبهم كاع؟ نزهه نديكم وين تدينا؟ لديزني. ما كاين ديزني. ايه. ليش؟ ميكي ماوس يبكي باش نجيبو معاه فطور، والله ماك حاطط. ميكي ماوس يبكي باش يجي هنا. ايه. علاش ما قلتليش؟ علاش؟ هذا شو فاهم فيك انت؟ قدي باش نقول لك. سقم روحك. بصح سقم روحك قلنا واش بيك؟ نقلق يا عمو كريمو. ما تقلقش ما شلي نزوخ. هاك بحرت لي بابور، هاك بحرت لي بابور. بابور بحر تبحر. la connexion ناقصه. يا عمو كريمو لا لا. علاش درنا هكذا؟ علاش درنا هكذا؟ عمو كريمو نقول لك حاجة. واش تحب؟ كريستيانو. انا نحب يجي للدار باش راك تعرف. انا شفتو. ما شفتوش انا والله. كان شفتو ما نقولكش انا كان شفتو. ربي ساعة ملي خرج من عندي. ساعة ملي خرج من عندك. على كريستيانو. كريستيانو تاع البالون. جبتو التيارت يقطع على عرق الاسا. علاش ما قلتليش يا ام كريمو الباب هذاك الباب قدامك يا ام كريمو؟ علاه. normal normal. علاش يا ام كريمو؟ خلاص خلاص روح دوك في شغالاتك ومن بعد ساهل. او يا اخي تهلا ام كريمو. عيب عليك. جيبو يا اخي. علاش ما نجيبو؟ ياك سير ام كريمو. هيا روح درت. صحيت عمو كريمو، تهلا عمو كريمو تعرف كيف. صح. هيا صح. راحت كاع la connexion. الدراري ارقد ارقد. واش قالوا لي جيب؟ نسيت كاع هكذاك. واش قلتي لي جيب هكذاك؟ يا ربي ما يشوفنيش، يا ربي يقتلني بهذا الماشينات والحدايد. يا ربي بسم الله هذا زوخ والله واش يكون هذا؟ والله الحال ماشي. يا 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 يا. واش كريمو واش؟ ça va؟ واش؟ الشفا عليك. واش بيك؟ واش غير جيت مع ولد خالتي في الهليكوبتر. ربي يجيب لك شفا راك. في الفار هذه ضربني الريح يا اخو. وطلعت في الهليكوبتر ثاني يا. ولد خالتي. ماكش تحبس يا صاحبي غير. نقول لك حاجه، تشوف Alger من فوق راسك يحبس. والله ضرب نظاره ودخل الطاقة محلولة وضربني الهواء، ça va الحاج. الله bien العصر باش لا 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 لا، ما تروح باذن الله ندخل لك، ما كاش مشكل. انا بس بنت خالتي جاب لي شوية حوايج وكذا تاع costume ات ترمى في الدار. شوف. والله كاين تاع الشتاء، تاع الصيف، تاع الربيع، تاع الخريف، صدقني بالله. ربي يزيد لك، ربي. امين امين. انا ماشي ليا المال. غير جاب لي costume ات يا الحاج، لو كان نقول لك توحد ربي. غير الخير. كاين costume ات تاع رقاد. ثاني. نعم. دوكا تقدر ترقد ب costume، البيجاما démodé. démodé par rapport الناس من لحقت. ملاح ملاح. costume تاع رقاد. شوف. نعم. مشتو كرافاتو كلش وقيل مخده كلش. وكي تكرفس كرافاطه تكسلها تولي مخده. انا نقول لك شنو كارثة كارثه. واعرين حوايج. والله وجبت لك هاد الحوايج حمايج، بقاو لي هاد les modèles، شو لا عجبوك هاهم كارديهم ولا غير كارديهم. ما يزيروش والله، بالك انت عندك غير les options، بالك هذه تخنق تاع واحد عندك معاه مشاكل والله. هذه فيها manches longues و demi-manches، deux en un. طوال. قلت لك toujours عندك les options. روح مهني، فهمت؟ هيا هاك الحاجة. انا ما نلبسهمش. اسمع، لا نقول لك كيما تاع هادو تاع الصومال، بربي ان شاء الله العيد الصغير هذا كاع عندنا نفحصحهم. وهادو ما صبابط، ما عندكش ياك عمسه في تاع الفلوس ولا؟ عندي انا. هذه orthopédique. عقلاسها. هذه même اللي عنده ظهره يمشي به، c'est bon. قول شكيت الحاج قارديهم ولا غير قارديهم. لا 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 انا ما نلبسش. والله عندك بالك ما عندكش، والله بالك ما عندك، بالك انت يخصوك. عباك ال port البارح عيطوا لي. واش كاين؟ والله غير البارح directeur عيط لي قال لي يرحم باباك واحد دير لي conteneur تاعك ما كانش، انا مستوكي كاع الدنيا. بالخير. يعني الحمد لله. معليش. نبعث للسطيف للعلمه. شوف لي قناضر، انا قناضر وشيشه ما نلبسها. من بعد نجيب لك. راح نصلي انا دوك بالعربية، ما نديش معايا هذا. كي داوي دخلت عايش في موريتانيا. ماشي عايش، معليش. خلي عندك هذوك كي نولي. والله كي نولي يا ودي ديهم. يعني رايح نصلي سبحان الله، ما نقدرش نروح بهم، بالك هذيك الموس تخرج اللي تما والله يعني. هذه مازال ما تحلت، راك مضمون. روح الحاج روح. واسمع امور الفطور، امور الفطور روح نتحفك والله غير نتحفك. روح. قناضر قلت لي ياك. خلي ما اسمع، طالع للدار انت، طالع للدار. اديهم معاك. روح تصلي بهم يا الحاج والله غير affaire، روح. ماتش تاع البارح fort. لا فكرتني يا اخو، واحد التلفزيون يا اخو البارح سليم اخو، الله سليم. 3D. واش ما 3D؟ قالوا 3D وسدي ما دارش هنا، ما كاش يا وتكحل عليه، ما لا بالش، ما تصيبوش. ماشي impossible، امبوحال تصيبو. سدي نعم سدي خويا سدي، الله سدي سليم. déjà نقولك حاجة، ما عندناش تلفزيون حنا، واش عندنا؟ شتا واسمو الحيط ماشي تقول اشعل تنوي تقول حبيت تشعل تشوف ماتش يعني. ماشي البارح كان قدامي بزاف هكذا قريب قاسني، قلت له واش بيك حبيبنا؟ قال لي سمح لي، قلت له خلاص كمل الماتش. ميسي حبيبنا ميسي. مالكش ما يكون كاش ماتش ولا عيط لي ما تنسانيش. مرحبا بخويا ارواح. مرحبا بك. ماشي. الحاج جابك ربي. واش هاد التلفزيون تاع الحيط هذه؟ ها؟ تاع الحيط التلفزيون اللي عندكم من جوار قدامك. تدغدغ فيا واش بيك هذا؟ خلي الراجل يهضر، واش بيك هذا؟ الحاج واش في التلفزيون اللي عندك هذا تاع الحيط و branché ونوي ويخرج التلفزيون يخرج الماتش وميسي واش من تلفزيون؟ شنو وليتك هذا sept dimensions هذا 7D هذا 7D ورا هذا ورا التلفزيون. الشيخ ما تحرقناش الشيخ. وين دايروا هذا التلفزيون؟ وين حاطوه؟ قال لي في الدار وقال لي كاش ما يكون ماتش ولا ارواح راك. وين هذا عندنا التلفزيون حنا؟ وين ولدك راه يحكي لنا ما على باليش. حاطينه في الدار هكذا نشوفوا فيه. ما تحرقناش الشيخ، ما تحرقناش تعيش برك. ما على باليش. في الحيط. يا قال لي في الحيط وعندنا وباقي غالي، قال لي غير branché يقول له télé برك يخرج واحد يجيك الماتش. وما تامنوش هذا كذاب، هذا راه على l'école قال لهم باللي عندنا كار وعندنا جنان تاع تشينا وعندنا جنان تاع الزيتون وعندنا جنان تاع كذا، وقالوا له هذا وين كنت نهضر معاه قلت لك بركة من الزوخ والكذب. دوك حاكم السيد هنا تعصر فيه تامنوا نتايا. عندنا تلفزيون يمشي بالمخبط. خلعني اسمح لي خلعني. روح وليدي روح الله يسهل، روح ما تسمع لهم والو، ما تدي غير واش يكسب لك. 3D. روح. حرقتنا يا الشيخ، على حرقت. تكذب عليه، احنا عندنا تلفزيون حي يخرجوا منه les joueurs. قلت له عندنا تلفزيون تنوي شعل وحده، الشيخ حرقتنا انت قدام، تخلخل وما على بالي. ما حركتك انا. الشيخ ما ياك تقول. محروق d'origine انت، واش بك تكذب فيك وتكذب، وين اللي يكذب يقول عندنا زوخ حي. يا الشيخ وما تنتزوخ وحنا تنزوخ، يتخلخل الشيخ عاد يتخلخل. وكيفاش انت لقيت حيط يمشي فيه يخرجوا الناس يهضروا معاك؟ باه تشوفوا هذا الحيط، باه تشوفوا بالقرع بالفناجل بالطيسان. ما بالطيسان. يكثروا وادي بالنواظر الحيط تاعك باه تفرجوا قلت له فيه. سدي احنا شيخ اخر. انا ما قلتوش الحيط راهو مقشر مسخ. موسخ. لازم شيخ. يتبنتر ايه. مقشر شيخ. مقشر ايه. l'école تحكي عليه، روح جيب ال raclette، شفت ال raclette اللي نجروا بها؟ raclette. غير في الدار هذيك. هذيك 5 D. 5 D. لا 6 D. إيه؟ نجر الحيط الكل. وشحال يولي؟ يولي D direct. يولي ومن بعد روح جيب ال peinture وجيب ال rouleau واضرب على قرادك. يولي بهدلني وليدي، ريح ريح خاطرك والله مش شويه. يا نفعصها لك هذه رجلك، واحد زوج بعطيك هذه. 3 D شيخ. هذه دير لك 9 D. 7 D. شوف ما تحشمش. خلاص. هي قاعد هنا قاعد هنا. الشيخ يا نطيشك من نوليك 3 D كيفاش. راك تشوف 7 D. يا الشيخ. شفتوا من 3 D؟ les 3 D bon. خرجوا عليك برا برا برا، اخرج اخرج برا برا برا. كريمو كريمو. ها oui خويا oui. اخرج اخرج. اهلا كريمو. جوز تفطر جيت لا، وقت لا، لا. الاذان. انا قلت لك جوز تفطر جيت وقت الاذان قد قد. لا لا والله غير شوف، قبل ما قلت معليش جات في خاطري تفكرت واحد الحاجه، قلت والله غير نعيط لكريمو كيما اليوم هو. على بالك باللي تفكرت باللي خويا تاع الطليان، عندي انا زوج خوتي في الطليان. عندك إيه. زوج. عندهم واحد العامين من اللي بعثوا لي هذه الاله هذيك، شوف هذه كوكوطه هذيك تشوف فيها. قديمه هذه، بانا بلي قديمه. انت تقول قديمه بصح الضربه تاعها كبيره. هذيك هذه شغل cocotte magique، ماشي minute، هذه cocotte magique. الحاج انت جيتني جيت مع الاذان تحكي لي على نحكي لك سيدي انت قبيل حكيت لي شويه على الاخرين. ماشي كيف كيف، انت كنت داخل الدار كنت مريح. معليش قلت انا والله الكريم يحب الحوايج نحكي له كيما كنت تحبس لي مخي، هذه تحبس لك مخك والاعضاء، تقدر تحبسوا يديك كلش، حاجه واعره بزاف اللي تحبهم نتايا. انا ما عندي ما ندير بها، قلت نعطيك تزيدها مع الماشينه تاعك هذيك. هذه الكوكوطه راك تشوف هذه cocotte magique، تحطها على بالك باللي ما تجي تحت النار، ما تمشيش بالنار هذه، ما تشعلها نار ما والو. ما لا بلا حطب. non لا حطب لا والو والو والو، واحد تحطها تمشي بالكوك والو، تحطها كيما راهي. قلت لك تحبس راسك يحبس، تحطها خلاص هذه économique، هذه يكون يفيقوا لها خلاص. والقضيه كيما تحط فيها داخل ما تحط والو والو، دير لها هكذا مثلا. انت واش بغيت تاكل؟ انوي حاجه، واش راك باغي تاكل؟ اللوبيا مثلا. اللوبيا قولها طبيخه لوبيا، حطها صبحت minute، كيما يقولوا cocotte minute، une minute تفتح تلقى اللوبيا لداخل كيما تبغي كاع. وهي كي تكون حاجه تسقسيك تقول لك باللحم ولا بلا لحم، تقولها بلا لحم. نعم ايه. شوف ويودي عالم. شوف وهذا واش راك تشوف فيه انت؟ عندي 4 في الدار. هذا تشوف هذا هو يبان لك شوشوار، هذا راك تشوف فيه شوشوار. هذا بعثوا لي خويا تاع الالمان. ما تزيد ليه؟ عندي خويا. ما تقوليش عندي خوك في الالمان. عندي خويا في الالمان. انا ثاني عندي خويا، على ما قلت ليش؟ على بالي قلت نبعثو شتوتغارت عايش. انا خويا في دريسدن لايبزيك. ماشي بعيد عليك. قدام بعض ما يكونوا يعرفوا بعض. اعطيه ال numéro يعيط لي، انا نعيط لخويا باش يلاقي. شوف عنده واحد العام اللي بعث لي هذا، شعلو ب électricité économique، زعما انت ما عندكش الشعر، هذا يدير لك شوشوار تحير انت ويقدر يغرس لك الشعر. انا عندي خويا بعث لي واحد هكذا بصح ماشي كيما هذايا. لا لا هذا واعر. انا شوف ما ديرو في électricité، mais ما كانش électricité يشعل. ما لا كيف كيف هذا ثاني، هذا يمشي même طاقه شمسيه، هذا تنوي برك ديرو، هذا قادر. وعندك les accessoires تاعو؟ عندي المشايط تاعو. خويا بعث لي واحد هكذا عنده حزوز سلوكه هنا، تخلط البيض فرينه، تخلط mixeur فيه كلش. هذا خاف، هذا خاف parce que مين يخدم غير مع الفراطيس. عندي لو كان ديرك زوج تاعو يقدر يخلط مخ تاع بنادم يخلط. انا عندي فيه donc هادو علم. ما حبيتش نجيب لك درا، دوك نجيب لك درا. شوف درا واحد الدرا نقول لك يمشي مع la couette تاعك هذيك راسك يحبس. هذا الدرا وحده تعيط له تقول له يجي هو بساط الريح والو. ما تبغي زعما تتقلقت aussi هكذا برك هو يروح ويولي rideau. شد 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 الكوكوطه هذه خليها عندك، انا ما عندي ما ندير، نروح نجيب لك الدرا ونجي. شد شد، هاني جاي، هاني نجيب لك الدرا، هاني جاي. طبيخه. بصلاة. ياكلها.